0 بلس انفيني اوفير، زيرو ما داخلش. هاد لا فونكسيون ديفيني في 0 بلس لانفيني اوفير. علاش؟ حيت راه ملي تكالكليو الديريفي راه غتنزل لكم ديك غاسين اكس تولي لتحت. او بلغه اخرى الا بغينا نتريتيوها نقدروا نقولوا نحيد لي لونسي هنا، نقولوا اسيدي بلي عندنا لا فونكسيون ديالنا اف دو اكس هاي نكتبها هي دو غاسين اكس. تيبان لكم الناس اللي فزوم ياك اكسبونسيون موان اكس. لا فونكسيون غاسين اكس هادي اللي ديريفابل هي قابله للاشتقاق سور 0 بلس لانفيني ياك. ولا فونكسيون الاخرى اللي هي اكسبونسيون موان اكس فين هي ديريفابل هادي سور ار. علاش؟ حيت ولكن غنقولوا 0 بلس انفيني sur R, surtout 0 plus l'infini, et surtout 0 plus l'infini. Alors, f, ça y est dérivable sur 0 plus l'infini. LH, produit de deux fonctions dérivables. جداء دالتين قابلتين للاشتقاق. D'abord, نحسبوا la dérivée. Pour tout x appartenant à 0 plus l'infini, dérivée ديالنا هي la dérivée ديال دو racine x. ولا نخليو ديك الدو على برا ماشي مشكل، ولا نخليوها هكا ماشي مشكل. dérivée ديال دو racine x fois exponentielle moins x plus 2 racine x fois la dérivée ديال exponentielle moins x. واحد القضية نهضر عليها، شكون اللي دار لوفي لا مان يمكن ليه يهضر. الو المهم واحد القضيه بغيت نقولها، اكسبونسيال اي دو اكس هاد الداله هادي لي كونديسيون ديال ديريفابيليتي ديالها شنو هما؟ شنو هما؟ جاوبوني شي واحد فيكم جاوبني. لي كونديسيون ديال ديريفابيليتي ديالها حتى الناس اللي في الشاط يمكن لهم يشاركوا. جاوب اخويا انس. دار له بلا ان تكون ديريفال فواحد الانترفال، حيت اكسبونسيال ديريفال في ار يعني اكسبونسيال اي دو اكس تكون ديريفال في الانترفال فين ديريفال اي دو اكس. فوالا حيت دابا هذاك راه كومبوزي ديال دو فونكسيون. استاذ وي استاذ عافاك بغيت نسولك على واحد القضيه بالنسبه لهاديك بريم اللي كنديرو. واحد الاستاذ قال لنا بلا راه كتحسب غلط في ليكزارسيس، خصنا ديريكت نديرو الديريفي نحسبوه بلا ما نبقاو كنديرو راه بريم بلوس البريم ديال هادي. واش فغي؟ ما الصراحه 90% ولا 99% كيديروا بريم، يعني بريم هي زعما تيرمزوا لها بالديريفي. كنظن ما فيهاش مشكل هاد القضيه هادي. انا بالناس دابا الناس اللي خدامين معنا اللي حاضر معنا في اللايف راه يقولوا بانه ما عمر شي واحد قال لهم علاش درتو بريم ولا يا استاذ. انت راه الناس يعني راه عاديه دير بريم ماشي شي مشكل. ما فيهاش مشكل استاذ. حتى الناس سيونس فيزيك يمكن يستافدوا اخويا رافق. المهم هنا كونديسيون ديريفابيليتي حتى دا كومبوزي دو فونكسيون خاصها تكون ملي تكون اف اون جي. شنو هما لي كونديسيون ديال انها تكون ديريفابل؟ خاصها سور اي خاصها تكون جي ديريفابل سور اي او اف ديريفابل سور جي و اف و جي دو اي انكلو في جي. هادوك الشروط محقين في ليكسبونونسيال حيت هي ديريفابل سور ار. كيما بغات تكون او دو اي غتكون انكلو في ار. دونك نشوفو غير الكونديسيون ديال ديريفابيليتي ديال او. دونك اكسبونونسيال او دو اكس اي ديريفابل في الانترفال اللي او دو اكس ديريفابل. بما اننا عندنا اكسبونونسيال موان اكس من الفوق ف موان اكس بولينوميال دونك ديريفابل في ار. مزيان دو راسين اكس بريم هادي ملي تحسبوها غتمشي 2 مع 2 غتبقى 1 سور راسين اكس فوا اكسبونسيال موان اكس بلس 2 راسين اكس اكسبونسيال موان اكس الديريفي ديالها شنو
هي موان اكسبونونسيال موان اكسبونسيال موان اكس. موان اكس. دونك غنعملو باكسبونسيال موان اكس ديريكتومون. عطينا 1 سور راسين اكس موان التي كاين واحد 2 مشات موان 2 راسين اكس. مزيان. دونك سي اكسبونسيال موان اكس فوا 1 موان 2 اكس فوق ولتحت راسين اكس. فوالا هادي هي لا ديريفي. لا ديريفي اكسبونسيال موان اكس توجور بوزيتيف. دونك لو سين ديال الديريفي هو لو سين ديال 1 موان 2 اكس. صافي. ناخدو اون نوفيل باج. الناس اللي كيديروا كاميرا ما تحتاجوش ديروا كاميرا لان زعما ما صالحه للوالو، حيت ما كتبانوش في اللايف. حتى شي مره نديرو شي لايف اللي نقاشي، فهمتي، نقاشي ونبانو كاملين في اللايف، نبانو كاملين في اللايف ونناقشوا شي حاجه على التوجيه ولا. دونك بروبريتي اين بروبريتي سالي. تحياتي السي محمد الخطيري. الوغ قلنا لو سين ديال ديريفي هو لو سين ديال 1 موان 2 اكس. 1 موان 2 اكس فين كتنادم بوغ اكس ايكال 1 دومي. اوكي. دونك وحنايا دومين ديفينيسيون ولا دومين دو ديريفابيلتي بعدا دومين ديفينيسيون هو 0 بلس لانفيني. دونك ما نهضروش على ار كامله، هادي معرفه في ار، ولكن نشوفوا الاشاره ديالها غير في 0 بلس لانفيني. نديرو واحد الان دومي هنا. الفونكسيون ديالنا اف بريم دو اكس هادي نادم هادي. مي انا واحد الخطا غنديرو عمدا ونشوفكم واش تقشعوا ولا لا. دونك هنا غندير سيدي المهم ما عارف انها تكون موان هنا بلس ان عوضوها بزيرو مثلا نعطيكم 1 سالب. مزيان. كاين خطا استاذ. كاين خطا تما راه لي سين دو ولا سين دو موان تولي كتبتي بليس سور موان. هي موان بليس. صراحه ماشي هو هذا الخطا اللي قلت لكم عليه بلاتي، هذا جاء سهوا. اما الخطا واحد اخر هو اللي درت تما ما بغاش تمحى هذا. فهمني. فهمتي. عجيب مبغاش تمحى كاع هذا. هو نكتب فوق هنا موان هنا بلس تدير بين قوسين وصافي. فوالا موان بلس. عافاكم تكتبوا لي في الشاشه ديالي. دونك اف تكون كرواسون. خصنا نحيدو من الزيرو. اف بريم ماشي ديريفابل. فوالا هي فوالا اف بريم خصنا نحيدو من الزيرو لان كاين ما معرف ني با ديريفابل في زيرو بسبب الغاسين ديال اكس غادي يهبط المقام فاش نديرو. فوالا ولكن اف معرفه في زيرو. الوغ هنا عندنا خصنا نحسبو اف ديال 1 دومي ياك باش نحطوه تما. هنا خصنا نحطو اف ديال 1 دومي. هنا ليماج زيرو اللي حسبتوها تلقاو هي زيرو والليميت بلس لانفيني شحال هي؟ خصنا هي زيرو. وي اف دو 1 دومي خصنا نحسبوها راه تكون هي 2 فوا غاسين هي 1 دومي 2 سور او فونسيون موان 1 دومي. هنا تعوضوها فوالا تكون هي 2 سور غاسين 2 اضربو في غاسين 2 الفوق والتحت تولي غاسين 2 في 1 سور غاسين او هي غاسين 2 سور او. صافي. والليميت بلس لانفيني ديال اف دو اكس هي الليميت ومنقاده غنجي نكتبها نيشان ديال 2 فوا اكس سور غاسين اكس سور اكسبونسيال موان اكس سور اكسبونسيال اكس. هادي في بلس لانفيني غتعطينا زيرو ولكن راه ما باينش الشكل ديالها. الا بغيت نبينو شنو ندير مثلا نقدروا نعملوا باكس داخل الجبر نقدروا نضربوا في اكس ونقسموا على اكس. نعم فوالا
نضربو مثلا لا الى ضربنا فوق في اكس وقسمنا على اكس. مروان شكون مروان؟ كتبوا لياش في الشاشه ديالي اللي دايره غنخرج. المهم سي لا ليميت بلوس لانفيني ديال 2 فوا. نشوف واش درنا هاد القضيه واش تصدق ولا لا. غنديرو غاسين اكس سور اكس فوا دونك غتصدق. هي هذيك مزيانه. هادي راه باينه هي المقلوب ديال اكسبونسيال اكس سور اكس زيرو. وهادي غتدخلو كلشي تحت غاسين واحده تولي غاسين ديال 1 سور اكس كاري. و زيرو فوا زيرو هي زيرو. مزيان. ونجيكم من الاخر راه اي حاجه ليكسبونسيال بلو فورت كتمشي لبلوس لانفيني بالزربه على اي بولينوم. حمزه غتخرج بحالك دابا خويا. حمزه دابا غتخرج. يلا خرج سالي الخاويه. نسدد عبادي. هذا باينه ماشي سيونس ماط. يكون شي استاذ اصلا ما كاينش كاع شاعل المايك يعني راه ما كيسمعش داخل غير ما داخلش باش يقرا. باش نسيبريمي هاد اللعيبات هادو صافي ماشي مشكل استاذ خليهم صافي مكتوب. ما كتبان لكمش نتوما؟ كتبان ولكن ماشي مشكل. صافي دونك صافي. هنايا نديرو هنايا زيرو و ليماج ديال ان دومي هي غاسين 2 سور او. اوكي مزيان. نعاود نبين لي لونسي. فوالا دابا قالوا لنا في السؤال درنا الطابلو دو فارياسيون. السؤال 1 بي construire la courbe de f dans un repère orthonormé. وعطاونا ان غاسين 2 سور او هي 0.85. انا نكتبها هنا. هادي تقريبا 0.85. فوالا الكورب راه ساهله بزاف. لا كورب غير هو شنو اللي يقول لي باش نبداو باش نرسموا هاد لا كورب باش نبداو. برونش انفيني. راه عندنا الليميت في بلوس لانفيني هي زيرو. دونك شنو التأويل الهندسي ديال هادي؟ شنو هو الانتربريتاسيون؟ اسامبتوت فيرتيكال اوريزونتال. اوريزونتال دونك داك اكس واقيلا. فوالا دونك ندير واحد معلم بالخفه هكا. بيان سور كنرسم على غير بيدي الا ما غاديش داكشي. خصني انا 0.85 زايد واحد. شنو اللي يقول لي شنو كاين اخر؟ انا نرجع لكم تشوفوا شنو كاين اخر من غير ان فالور ماكسيمال. ماكسيمال في 1 سور 2. دونك شنو التأويل الهندسي ديال هذيك؟ شنو غيكون؟ شنو غيكون غرافيكمون تما؟ غيكون طونجونت فيغ طونجونت اوريزونتال. اوريزونتال غتكون طونجونت اوريزونتال. نديرو الديريفابيليتي في الزيرو. نشوفو واش عندنا شي دومي طونجونت. غتكون عندنا تما شي دومي طونجونت. ولكن نسولكم واش اف ديريفابل في زيرو؟ لا ماشي ديريفابل. ماشي ديريفابل. بس تنحسبو مازال ما عرفنا نحسبو ليميت اكس لا ماشي ديريفابل. يمكنش يكون صافي في المقام. يمكن لكم تجاوبوا واش ديريفابل في زيرو ولا لا. من القضيه اللي قال الاخر ما كاينش لو نومبر ديريفي اف بريم. حيت عندنا لاغاستين دو اكس. لا عاودنا في اف بريم ما غتخرجش. غنقول عندنا صفر في المقام. كاين هذا السبب. ونفترضوا ما عندناش اف بريم. كيفاش نقدروا نقولوا انها ني با ديريفا؟ نحسبوا الليميت. بلا ما نحسبوا الليميت نقدروا نقولوا
نقدر نحكموك بلا ما نحسبوا الليميت. دابا حنا عندنا باش تكون ديريفاب بزيرو باش تكون ديريفاب بزيرو خاص تكون ديريفابل ادغوات و اغوش اون زيرو. اغوش راه اصلا فونكسيون ماشي ديفيني تما. ني با ديفيني فما بالك انك تكون ديريفاب يعني اغوش. دونك بالتالي ديريفابيليتي كاينه غير تقدر تكون غير ادغوات. اوكي مي هنا ما طلبوش منا القضيه ديال نومبر ديريفي بلا ما نضيعوا مع الوقت ولا نديروه اللي بغيتو. واش نديروه واش يقدر يكون كومبليكي ما محتاج. لكن غيعاوننا صراحه غيعاوننا في الرسم. عاوننا عبد الحق. ما نقدرش نزيد نقبل شي واحد صافي دابا سديت الغينيون. دونك ليميت quand x tend vers 0 à droite ديال f de x هادشي بغطي عليهم لي لونسي نحيد لي لونسي. شوفوا واش كاين شي دومي طونجونس كيما قال الدري ديال f de x moins f de 0 sur x moins 0 égale limite quand x tend vers 0 plus ديال 2 racine x exponentielle moins x moins f de 0 اللي هي 0 على x. صافي شنو غتعطينا limite quand x tend vers 0 plus ديال 2 racine 1 sur x carré fois exponentielle moins x. دونك سي هادي غتعطينا واحد هادي عطينا واحد وهادي بلس لانفيني. دونك كلشي عطينا بلس لانفيني. شنو التأويل الهندسي ديال هادي؟ ديروا لوفي لا مان عاد هضروا باش ما تهضروش في دقه. اللي دار لوفي لا مان هو الاول. راسين دو اكس سور اكس ماشي 1 سور راسين دو اكس. كيفاش؟ باش ما عرفتش يعني تما عوض درتي لا راسين دو اكس سور اكس. 1 سور اكس 1 سور اكس 1 سور لا 1 سور اكس 1 سور اكس الزربعه. ودابا مشكل القومه ما كتبغيش تخدم ما عرفتش علاش. ناخذ هاد الكبيره المهم انا غنضرب عليها والله ما عمرو داير لي هاد اللعيبه هادي. دونك كدا بحال هكا اللي ما كيهضرش يديزاكتيفي الميكرو عافاك. اللي ما كيهضرش يديزاكتيفي الميكرو. مزيان دونك مزيان. شكون اللي يقول لي الانتربريتاسيون غرافيك؟ ديروا لوفي لا مان باش هكا ما تهضروش في الطق. اللي دار لوفي لا مان هو الاول خليه يهضر. دار مروان استاذ. عندنا هنا ليميتون فيغ 0 بلس وغتعطينا بلس لانفيني يعني تكون عندنا تكون عندنا استاذ عين استاذ شنو غادي نقولو استاذ تكون عندنا اسيمبتوت استاذ. لا عين استاذ لا تكون عندنا لا droite d'équation x تكون عندنا la droite d'équation x égale à 0 est une asymptote verticale de la courbe C de f يعني تكون asymptote verticale يكون l'axe des abscisses asymptote verticale. شكون اللي يقول بلاتي نشوف شي واحد داير له في لاما؟ ياسين تكون عندنا هنا واحد لا دومي طونجونت ديريجي فيغ لو هو. demi tangente ماشي asymptote. demi tangente dirigée vers le haut. verticale dirigée vers le haut. Voilà, verticale dirigée vers le haut. هادشي غيعاوننا في الرسم. يمكن نزيدو ادغوات زيرو. x égale à 0 نقولوا زعما x égale à 0. لا استاذ يمكن نزيدو ادغوات
ادغوات شنو؟ ادغوات دو زيرو. يمكن ادغوات دو زيرو، راه هي ادغوات دو زيرو اصلا. صافي. نعم صافي. مزيان. دونك هنا غتكون اسيدي اون دومي طونجونت، نرسمها بالحمر، داكشي نرسمو بالحمر. تكون بحال هكا dirigé vers le haut. عندنا بلوس خرجنا بلوس لانفيني dirigé vers le haut. و ابخي قلنا في الاخر ان دومي، دابا هذا هو في ان دومي 0.85 كاينه طونجونت اوريزونتال. دونك ان دومي هي هادي و 0.85 نفترضوا انها هي هادي. دونك هنا هاد البلاصه كاينه طونجونت اوريزونتال. هانتوما نوريكم الطابلو للناس اللي ما شافوهش. ها هو لاحظوا طق وغتعاود تنزل دير تقرب لجهة الزيرو. دونك اسيدي الكورب ديالنا كيفاش غتكون؟ انا غنرسمها تقريبيا وصافي. هاد الطونجونت باش عاونتنا، هاد الطونجونت غتقول لنا بلي الكورب غتكون غادا بحال هكا، بحال غتطلع الفوق بحال هكا طونجونت وتنزل تمشي تبقى غادا وكتقرب ولكن ما تقاطعش بحال هكا تقريبا. تكون رسمتها غير بيدي. اوكي صافي مزيان. هادي هي لا كورب ديال نوتر فونكسيون. فوالا حتى الناس اللي معنا في الشاطر كيجاوب مزيان اسيدي. دونك نرجعوا لي نونسي ونشوفوا شنو السؤال اللي جاي. مازال واحد الاسئله اللي مهمه وهي اللي باغي نوصل لها، اسئله مهمه بزاف وهي اللي باغي نوصل لها. نونسي قال لك اسيدي جوج عقلوا معايا مزيان على هاد الطابلو، راه هو مازال يبقى مقيد عندي ولكن عقلوا معايا مزيان احتفظوا به في دماغكم. جوج déterminer l'image par f du segment 0,1/2. هادي ما غنضيعش فيها الوقت، راه ساهله باينه غير من الطابلو ديال هنا. شنو ليماج ديال 0,1/2؟ شكون اللي يقولها لي؟ غير من هنا بلا ما نحتاجو نطبقو بزاف ديال اللعيبات. قلنا هي 0 راسين 2 sur هي 0 racine 2 sur e. مزيان. دونك ليماج ديال 0,1. نحاول نكتب صغير هاد المرة. دونك ولا نقدروا نجيو نجاوبوا بحال هكا نقولوا باقا 6 دقائق. دونك نقولوا puisque f elle est croissante f 2 a ولا ما عرفتش f est croissante sur 0,1/2. هما طلبوا لنا 0,1/2 كي داير مفتوح واقيلا من جهة ما كاملاش 0,1/2. دونك 0,1/2 مغلوق من الجهتين غيكون sur 0,1/2 croissante. دونك غتكون عندنا f ديال 0,1/2 هي باينه من الطابلو د فارياسيون ولكن افترضوا ما كاينش طابلو د فارياسيون، هي f de 0 f de 1/2 علاش لا فونكسيون elle est croissante. دونك هي الصورة ديال 0 هي 0، الصورة ديال 1/2 هي راسين 2 sur e. هذا هو الانترفال ايماج. مزيان. شنو السؤال اللي من بعد؟ قالنا de B on définit la fonction phi. شفتوا واحد الفونكسيون phi définie من 0,1/2 vers l'intervalle 0 racine 2 sur e. نيت هو ليماج ديالها باغ في دو اكس اللي عندها نفس التعبير ديال لا فونكسيون الاولى اف، يعني كتسمى لا ريستريكسيون اولا القصور ديال الفونكسيون الاولى على الانترفال 0,1/2. démontrer que phi admet une fonction réciproque que l'on notera g et dresser le tableau de variation de g. فوقاش تكون عندها اون فونكسيون ريسيبروك؟ سمحوا لي غنزل بشويه باش نوصل لديك الاسئله الاخرين.
غتكون عندها اون فونكسيون ريسيبروك اذا كانت بيجيكسيون. صافي غنقولوا بلي الفونكسيون ديالنا في هي لا ريستريكسيون، هي القصور، هي قصور لا ريستريكسيون دو اف sur 0,1/2. Donc, phi mala est strictement croissante sur 0,1/2 ou continue, phi est continue sur 0,1/2. Donc, phi est une bijection de de 0,1/2 راه كيجيو شي لعيبات كيلاهوني قدامي 0,1/2 vers l'image ديالو اللي هي حسبناها ديجا 0 racine 2 sur E. Voilà. Donc elle admet une fonction réciproque. Hein? Donc phi admet une fonction. سمحوا لي هاد الكتابة réciproque G définie de 0 racine 2 sur E vers 0,1/2. نقولوا هاد القضية مزيان. فوالا مزيان 0,1/2 مزيان. دونك كنظن جاوبنا على الكيستيون. ما كانش يبان لكم، سمحوا لي دابا يبان لكم الريبونس. الناس اللي ما كانش تبان لهم يحاولوا يشوفوها. دونك عادي هاد الكيستيون راه كلاسيك كلشي تعرف ليها. نشوفو دابا جوج سي démontrer que G est dérivable en tout point de l'intervalle ouvert 0 racine 2 sur E. كيفاش نمونطريو انا ديريفابل؟ tout simplement راه لي فونكسيون ريسيبروك هادي. شكون اللي يقول لي الكونديسيون ديال ديريفابيلتي ديال لا فونكسيون ريسيبروك؟ حيت جي راه هي الريسيبروك ديال في. فوقاش تكون ديريفابل في هذاك الانترفال 0 racine 2 sur E. ماشي تكون ديريفابل الا كانت الفونكسيون الاولى ديريفابل. صافي نقول زعما الا كانت كرواسونت يعني ريسيبروك تاعي كرواسونت يعني بجوج ديريفابل. صافي هاد الكونديسيون. انا خاص تكون اف بريم دي اكس ديفيرون دو 0 لا فوالا خاصها تكون اف بريم دي اكس ديفيرون شي واحد عنده تشنشين بزاف، شي واحد عنده تشنشين عافاك ديزاكتيف. بلاتي نعطيكم واحد اللعيبه كيفاش تعقلوا عليها. صبروا ليا نعطيكم واحد بتي رابيل هادي ما خصكمش تنساو عليها. شوفوا معايا مزيان، ديما حاولوا ديمونطريو بهاد القضيه. انت شوف جبدوا ليكسبريسيون ديال اف موان ان بريم ومنها غتستنتجوا لي كونديسيون. اون جينيرال ندير واحد بتي رابيل. اون جينيرال عندنا اف رون جي اف رون اف موان 1 عفوا دو اكس. استعملوا هادي باش ديريفيوها تخرج لكم اف موان 1 بريم دو اكس. هادي ايكالا اكس ياك. شدوها ديريفيوها في لي دو كوتي. شنو غتعطينا ديريفيناها في لي دو كوتي؟ اف موان 1 بريم. بلاتي نحبس هنا حيت الناس اللي غادي تقطع دابا ديال زوم. انا نحط لكم اللين في الجروب واتساب. صافي واخا
فهمتي. الناس اللي حاضر معايا في اللايف صبروا واحد الدقيقه غير ندخل الناس، ندير نوفيل غيونيون وديك الساعه نعاودو نكملو. فوالا. طاق اوكي. سينو غير يدخلوا الناس معنا اللايف ديك الساعة نكملو. والناس اللي حاضرين شفتو ما طاقيتو صحابكم ما شي حاجة كتستافدوا بوحدكم. فوالا اللي انا حطيتو دابا هما دابا غيدخلو. دابا ما يقولبنيش هذاك حمزه اللي يدخل خربق ليا قبيله في ليكرون، عاقل عليه انا قبلهم واحد بواحد. بلاتي إلياس دوز، نصير دوز، بلال دوز، شكون اخر؟ شكون نصير بغيت لا بغيت زعما نعطيك انت اللي تاكسبتي الناس اللي دخلوا، لكن ما نقدرش نبارطاجي ليكرون اللي درت هاد القضيه. ناسي فاش من سؤال بصات وسط ناسي مازال فين كنت، راه باين لكم ليكرون. لا باقي انا ما عرفتش من التمرين، دابا في التمرين 6 في التمرين 6 عافاك اللي عنده الميكرو كيشنشن يديزاكتيفيه. إلياس وقيلا الوغ نكمل دابا قلت لكم غنذكركم كيفاش تمونطريو ان كيفاش تعقلوا بعدا على الشروط ديال الديريفابيليتي ديال فونكسيون ريسيبروك. دونك قلت لكم نديريفيو هاد العلاقه في لي دو كوتي. في هاد لو كوتي الاول غطينا اف موان 1 بريم اف موان 1 بريم دو اكس فوا اف بريم ديال اف موان 1 دو اكس ايكال الديريفي ديال اكس اللي هي 1 صافي. من بعد صافي باش نلقاو اف موان 1 بريم دو اكس هي 1 على اف بريم ديال اف موان 1 دو اكس. وشوفوا فيها مزيان وقولوا لي شنو هما لي كونديسيون ديال ليكزيستونس ديال اف موان 1 بريم دو اكس باش تكون اكزيست. شنو خصو يكون؟ خص يكون الدرجة مثلا جامد. شي واحد عنده تشنشين بلال هضر بلال. ديال اف دو اكس خصو يكون نوسانيو جامد. خاص تكون اف بريم ديفيرون دو زيرو. اف بريم ديفيرون دو زيرو خصها تكون ديريفابل باش تكون بعدا كاينه اف بريم وعاد تكون اف بريم ديفيرون دو زيرو صافي. هكا لا تنقول لي نشوفو داير لوفي لا مان هو اللي كنقول له هضر صافي. اللي دار لوفي لا مان هو اللي راه كنقول له هضر
باش هكا ما تهضروش كاملين في دقه. دونك مزيان ها نتوما هكا هما لي زيتاب باش الا نسيتو اي واحد تنسى، ولكن لو كنتي عارف حاجه منين جايه واخا تنسى راك غتعرف كيفاش تجبدها. اوكي دونك دابا نمشيو نشوفوا نهضر على شفويا باش هكا ما نضيعوش الوقت في الريبونس. شوفوا معايا تما غتلقاو باللي اف راه ديريفابل في 0 بلاتي 0 1 دومي و ديفيرونت 0 اذا خصهم يخرجوا 1 دومي. بلاتي لا بلاتي جي بريم حتى 1 دومي ديريفابل فيها حتى 1 دومي. جي بريم اف بريم دو اكس عفوا اف بريم دو اكس راه ديفيرونت 0 بور توت اكس من 0. لا 1 دومي خصو يخرج. لا هذا في البريم كذا سانيول في البريم بصح خصو يخرج 1 دومي. بصح اصلا خارج، هو خارج. فين هو خرج؟ يمكن غا ما تكتبش وصافي. راه مخرجو بلاتي جي ديريفابل اون تو بوين دو سي هي هذيك راه خرجو ديمونطري كو جي ديريفابل اون تو بوين دو الانترفال 0 راسين 2 sur مخرجهم بجوج. دونك مزيان هي هذيك. دو دي لا فونكسيون جي ايتيل ديريفابل اون 0. هو السؤال اللي سولتكم قبيله، واش شوفوا معايا مزيان، واش يعني نفس الفورمول اللي كاتب لكم هنا هي اللي تابليكيو عليها هادشي هادي الفورمول اللي الفوق هادي. واش جي ديريفابل في 0 عقلوا معايا مزيان، جي هي الريسيبروك ديال في اللي هي الريستريكسيون ديال اف. لا علاش واي علاش ني با ديريفابل؟ شوفوا لي كونديسيون باش تكون اف باش تكون جي اكزيست او الاف نهضروا اون جينيرال باش تكون اف موان 1 اكزيست. اف موان 1 ديال اكس 0 خصو يكون خصها تكون اف بريم. شوف معايا اف بريم ديال اف موان 1 دو اكس 0 ديفيرونت 0. هنايا الا جينا خصها تكون في بريم ديال جي موان 1 0 ديفيرونت 0. لا في بريم ديال جي دو 0 ديفيرونت 0. شنو هي جي دو 0؟ حيت عندنا في ديريفابل سور حنا في ديريفابل سور 0 1 دومي اون بارتيكولير سور 1 دومي تيغال جي. لا سؤال اخر. لا انتما شوفوا معايا غنابليكيو هاد العلاقه على الشيء اللي عندنا دابا هنا. هاد العلاقه غنابليكيوها على هادشي اللي عندنا هنا. لاحظوا معايا حنا عندنا الاف موان 1 هي الجي. شوف معايا انا نكتبها هادشي غير الوساق اللي كنكتب اف موان 1 هي جي بريم دو اكس. اف موان 1 حطيت بلاصه جي انسيو اف شنو هي في بريم و اف موان 1 دو اكس هي جي دو اكس. قالوا لنا واش ديريفابل في 0 دو دي ياك. نعم دو دي دو دي دو دي جي بريم يعني جي بريم دو 0 هي 1 سور في بريم دو جي دو 0. ها كتبوها في الوسط بحال هكا. نقول لك شنو نقول لك. حنا عندنا في ديريفابل سور 0 1 دومي fermé en particulier en 1 demi qui est égal g de racine de 2 sur exponentielle, et on a phi prime dial g dial racine de 2 sur exponentielle est égal à phi de phi prime dial 1 demi qui est égal à 0. donc g n'est pas dérivable en racine de 2. voilà g de 0 g de 0 شحال هي g de 0 شحال هي بما ان phi de 0 هي 0 الوغ في موان 1 اللي هي جي 0 نضربو ما دوخونا وسماوها في موان 1 سماوها جي بالتليفون. دونك في جي دو 0 هي 0. دونك هنا بحال عندنا في بريم دو 0 وفي بريم دو 0 واش ديفيرونت 0. في بريم دو 0 واش ديفيرونت 0 يعني هادي راه بحال تولي عندنا 1 سور في بريم دو 0. لاحظوا جي بريم دو 0 هي 1 سور في بريم دو 0 خصها تكون هادي ديفيرونت 0. واش هادشي محقق ولا لا؟ الا جينا شفنا التعبير ديال في
في بريم، لا في بريم ديجا كتبناها قبيله فهمتي. تساوي زيرو. نشوف ما قالتش صراحه. بريم في بريم عندي تساوي اكسبونسيال ديال موان اكس ديال مكايناش كاع فوا ان موان في بريم مكايناش ني با ديريفابل اصلا. في بريم هي اف بريم نفس الحاجه. بحال راه نفس التعبير. كي بغيتي نشوفو لي نونسي في défini من 0 1 demi vers 0 1 dérivable démontrer que G est dérivable en tout point de l'intervalle ouvert. donc هانتوما G راه ماشي ديريفابل في 0 اصلا لان كما قلت لكم في السبب الاول لان ما نقدروش ندرسو الديريفابيلتي ا غوش بعدا اصلا هاد القضيه ما كايناش لان هي ديفيني من 0 racine 2 sur E vers 0 1 demi l'axe ديال في دونك n'est pas dérivable في 0 و n'est pas dérivable في واش بعدا واش حيت سولونا حتى على racine 2 sur E واش هي dérivable في racine 2 sur E n'est pas dérivable فيها لا. علاش عاوتاني علاش نفس الاسباب يقول لي دابا نفس الحاجه نفس البروبريتي فوالا. اجيو دابا ندوزو للسؤال 3 ا اللي هو اللي باغي نوصل له صراحه لان لي تكنيك اللي فيه مهم. سليمه انا راه ماشي راه ما عندناش حق نكتبوا جي بريم دو زيرو ما عندناش حق. انا زعما راه غير كتبتها باش نجبدو منها لي كونديسيون ماشي زعما صدق. بالنسبه للليميت كون اكس طون فيغ 0 موان ممكن نحسبوها ليميت كون اكس طون فيغ 0 موان ديالاش ديال من بالنسبه للديريفابيليتي ديال في ما يمكنش حيت ما عندناش حنا اصلا ما معرفاش في 0 موان حيت حنا عندنا في 0 بلس ديريفابل كاين 0 موان لا حنا خصنا نبينوها ولكن 0 موان ما دخلش في نصوندي كاين لا بروبرتي pour qu'elle soit dérivable en un point خصها تكون مثلا dérivable à droite et à gauche. وهنا ما حنا يمكننا نهضروا ادغوات ولكن اغوش لا انا غا ادغوات. كاين اللي عنده تشنشين واخا تيهضر ما تسمعوهش كاع. اللي عنده تشنشين في الميكرو تشنشين كثر من الهضره المستوى ديال الهضره ديالو تسمعوهش كاع. نشوفوا دنيا شنو قالت لنا. دنيا ادريسي قالت لنا حنا عندنا شنو زيرو يعني اف موان زين دو زيرو هي زيرو اون في ني با ديريفابل اون زيرو دونك ما كاينش في ني با ديريفابل اون زيرو. هاد القضيه اللي قلت لكم انت قالت لنا دنيا قالت لنا حنا عندنا في دو زيرو هي زيرو دونك في موان زان دو زيرو هي زيرو يعني في موان زان هي جي دونك جي دو زيرو هي زيرو. في راه ني با ديريفابل اصلا اون زيرو دونك ما كاينش. هادشي اللي قالت لنا دنيا سي لوجيك. دونك المهم لي كونديسيون تبقاو تجبدو من هاد اللعيبه هادي تجيكم ساهلين. ديما لو بديت تسمحها ليا تنكتب شي حاجه كتسمحها. المهم دونك عافاك اخويا سميتو ناسي عنده تشنشين. المهم نكملو دابا سيدي قلنا سوا ان انونتي سوبيريور او ايكال ا 2 يعني ان كبر من او يساوي 2 هادي فاش تنفعنا غادي تنفعنا عقلوا عليها. Démontrer que l'équation phi de x égale 1 sur n admet une solution unique dans le segment 0 1 demi. On note à n cette solution. هنايا ممكن اننا نبداو منها نقولوا بان في دو اكس تيغال 1 sur n équivalent à
2 racines de x exponentielle de moins x est égal à 1 sur n. اها من بعد ومننا نكملوا ومننا ندينوها هيدا هي. ولكن غتصعب على راسك القضيه. علاش ما ديرش واحد القضيه انت ديجا درستي فيه؟ علاش تشد فيه وتعوضها بالتعبير ديالها وتبقى غادي تعاود داكشي ا زيرو 3 ا واقيلا مع 3 ا انت غتشدو هذيك ليكواسيون في دو اكس ايكال 1 سور ان. نستعمل التي في اي والصد. اي نقدروا نستعملوا التي في اي ونقدروا نستعملوا التيوغرام دو بيجيكسيون. هذه كتكافئ هذه ياك. اون بوز واحد نسميها اش دو اكس هي في دو اكس موان 1 سور ان. صافي نجي نحيد لي لونسي باش يبان لكم الناس اللي في اللايف. فوالا هنا هاد الاش نطبقوا عليها التي في اي اولا تقدروا ديروا التيغرام دو بيجيكسيون. لاحظوا معايا اش ديريفابل حيت في ديريفابل موان 1 سور ان ديريفابل. دونك اسيدي اش بريم انت اون اش كونتينيو و ديريفابل الديريفي ديالها هي في بريم دو اكس. حنا فين خدامين؟ اتونسيون حنا خدامين على ديفينيسيون فين هي ديفيني في 0 1 دومي جو كخوا 0 1 دومي. برون شوف لي لونسي تاكد 0 1 دومي. وانا باغي نخدم انا نقتصر على 0 1 دومي مفتوح من جهه 1 دومي كما قال لي هما هنايا. اوكي دونك نخرج ديك 1 دومي définition 0 1 demi dérivé voilà pour tout x من 0 1 demi واقيلا ما دخلش. شنو هي 0 داخل الزيرو. انا شفت لي لونسي عندنا اش بريم دو اكس 1 demi اللي ما دخلش 1 demi اللي ما داخلش هي في بريم دو اكس وداك انسيري راه كونستونت في بريم دو اكس كي دايره في 0 1 demi. شوفوا معايا الطابلو اللي درنا ها هي في 0 1 دومي بوزيتيف راه بحال راه حيت في بريم هي القصور ديال اف على 0 1 دومي. دونك نفس القضيه. دونك هذه راه بوزيتيف و ستريكتومون. علاش نقول ستريكتومون؟ باش نديرو هذيك اونيك تكون سوليسيون اونيك ستريكتومون راه خارج 1 دومي داكشي باش نقدر نقول ستريكتومون بوزيتيف. صافي شنو قلتي يا خويا؟ ما سمعتكش قلت لك هذيك ديال ستريكتومون مونوطون غتنفعنا باش نقولوا بانها ادمي اون سوليسيون اونيك. الا درنا ستريكتومون تكون ما غاديش تكون اونيك. فوالا دونك اش هنا نقولوا ستريكتومون كرواسونت. حنا عندنا ديجا اش اي كونتينيو sur 0 1 demi علاش حيت في كونتينيو 0 1 demi. علاش عملتي اش بريم دو اكس داك في بريم دو اكس هادي علاش كتبتها؟ ها هي التعبير ديال اش بريم دو اكس ديريف هنا ديريفي ديال موان 1 سور ان شحال هي؟ زيرو حيت كونستونت. داكور صافي هي ديك فوالا دونك حيت كنديريفيو بارابور اكس ماشي بارابور ان داكشي باش ان تعتبرات كونستونت. داكشي اللي فهمت. دونك مزيان كنخاف نكون غطيت على هادي. مزيان دونك اش دابا سيتي بيجيكسيون اش سيتي بيجيكسيون. هنا تقدروا ديروا التي في اي ياك وتقدروا ديروا التيغرام دو بيجيكسيون. والتيغرام دو بيجيكسيون الافضل ديروه الا كان عندكم داك الانترفال اوفير ولا كذا. الا كنتو تحسبوا ليماج ديال الانترفال ديروا بيجيكسيون تيغرام دو بيجيكسيون. دونك اش est une bijection. Cette bijection est continue strictement monotone. C'est une bijection de 0,1 demi vers l'intervalle J avec شنو هو داك J شنو غيكون هو H ديال 0,1 demi. بما أن
هنايا عندنا اش تريتمون une كرواسون bijection ولا est une bijection est une bijection مازال ما قلتش دابخي تيرون بيجيكسيون هي ماشي تيرون بيجيكسيون نورمالمون عاد ديفينيسيون ديال البيجيكسيون هذيك كروشي H admet une bijection de H est une bijection هي تقابل من 0.1 vers J خصنا نعرف داك الجي ونشوف داك الجي واش كاين فيه الزيرو الا كان فيه الزيرو بما انها بيجيكسيون غنقول دونك il existe un unique AN ما كنسمعوش اللي عنده إلياس راك عندك الميكرو عندك شي إلياس عبلا ما تاكتيفي الميكرو راك في التنشين ما كنسمعوش الصوت ديالك كاع واش عندك مشكل من لي زيكوتور ولا دونك دونك اش دو 0.1 غتكون هي اش دو 0 هنايا اش نورمالمون ليميت كون اكس تون فيغ 1/2 ا غوش اللي غتكون هي ليماج حيت هي كونتينيو حتى في 1/2 صافي نكتبوها زيد ليميت كون اكس تون فيغ حنا عندنا في دو 0 تيغال ا 0 دونك اش دو 0 تيغال ا موان 1 sur n فوالا دونك هادي موان 1 sur n غتعوضو في التعبير اللي كتبناه الفوق موان 1 sur n و 1/2 مازال هي في ديال 1/2 اللي هي racine 2 sur e moins 1 sur n صافي ونفتح هاد الليميت ها حسبوا الليميت كون اكس طون فيغ 1/2 عوضوا هنايا عوضوا هي في ديال 1/2 moins 1 sur n وفي ديال 1/2 ديجا حسبناها صافي دابا شنو خصنا نتاكدوا ان 0 appartient à هاد الانترفال صافي حنا عندنا موان 1 sur n راه انفيريور 0 دونك بقينا نتاكدوا غير ان هاد العدد سوبيريور 0 صافي هاد العدد باش نتاكدوا انه سوبيريور 0 سامبلومون نقدروا نرفعوا او كاري هادي او كاري وهادي او كاري يعني نشدو راسين 2 sur e موان 1 sur n ونقارنوا لي كاري ديالهم صافي غتولي 2 sur e كاري 2 sur e عفوا 2 sur e moins 1 sur n carré اللي هي 2 n carré dans ce cas عندنا n supérieur à 4 فوالا n carré supérieur à 4 يعني عندنا n supérieur à 2 عندنا n carré supérieur à 2 donc n carré supérieur à 4 نضربو في جوج نضربو في جوج شحال تولي supérieur à 8 نقصو e supérieur à 8 moins e و صافي راه سي 8 moins e راه بوزيتيف supérieur à 2 اصلا بوزيتيف inférieur à 3 donc غتكون 2 n carré moins e sur e n carré supérieur à 0 وعندنا moins 1 sur n inférieur à 0 alors غتكون 0 appartient à h ديال 0 1/2 اش كتبان باش تبان لكم نتحول انا نمشي ليها مزيان نشوف الناس متبعين معنا ولا لا الياس انا اكسبتك الياس اسمح لي ديما كنت اكسبتك كتعاود تدخل كنت اكسبتك كتعاود تخرج دونك 0 appartient à h de 0,1/2 où h est une bijection h est une bijection alors شنو il existe un unique antécédent ديال 0 هذاك الانتيسيدون نوطيو ان علاش نوطيو ان علاش درنا انديس ان لان عنده علاقه بان كل ما تشونجا الان كل ما عندنا ان نوفو une nouvelle solution صافي existe ان واش كان ضروري نبوزيو اش اون نوفيل فونكسيون اش ما نقدرش نخليو هذيك في ضروري عرفتي ماشي ضروري هي الاحسن سوليسيون احسن سوليسيون علاش حنا نعرفوا باللي في واخا سدو نعم قلت لك حنا نعرفوا باللي في راه غياليج اون بيجيكسيون
ومن من 0 ل 1 demi vers 0 exponentielle 2 sur e. Donc il suffit نبينو بلي quel que soit n supérieur ou égal à 2, 1 sur n appartient à l'intervalle 0 exponentielle 2 sur e. تقدر دير هادي، تقدر دير هادي، ولكن شنو هو اللي فاسيل؟ زاد حيت ما عرفتش، حيت زاد حنا ديجا خدمنا في دونك يعني كيبان لي سهل من اننا نبوزيو واحد الفونكسيون جديد. تقدر دير ديك القضيه، ولكن حنا تعودنا ان التي في اي بغينا ابليكو التي في اي كنمونطريو شي اف دو اكس ايكال 0 ايكال 0 0 ساهل، كتقدر تقارن الاعداد مع الزيرو بسهوله، فهمتي؟ زاد اللي لاحظت هو نفس العمليه، حنا حاولنا نبينو بلي اكسبونسيال 2 سور او موان 1 دومي خصنا نبينوها تكون سوبيريور 0. هذه السدره هي نفسها اننا نقارنوا اكسبونسيال 2 سور او مع 1 سور ان، هي نفس تقدر ديرها حتى هي مزيانه، تقدر ديرها حتى هي مزيانه، حيت حنا درنا التيوريم دو بيجيكسيون. ولكن الا بغيتي دير تي في اي خصك تبين انه يعني دوك ما يبقاش عندك ديك الشرط ديال اف دو ا فوا اف دو بي ان ديال 0. بين لا مونوتوني وكاين دو مثلا في ديال اش ديال ان نومبر فوا اش ديال نومبر ان اوتر نومبر نيجاتيف كيساوي هذيك ما غتبدل، ما تبقاش هكا، فهمتي؟ اللهم انت ترجع للوكا ديال شي ايكواسيون ايكال 0 وبوزي هذيك هي لا فونكسيون وخدم عليها، كتكون بلو فاسيل. ارتاحيتي في الاخرى حتى هي ديرها مزيانه. دونك ها حنا نشوف استنتجنا هاد القضيه، دونك غنقولوا هادشي كيعني بلي il existe un unique AN appartenant à 0 1 demi tel que h de AN شنو هي phi de AN moins 1 sur n. دونك phi de AN égale à 1 sur n. d'où la réponse. هادي هي الريبونس اللي بغينا حنا، صافي مفهوم؟ أستاذ واش ما نبينوش بوركوا إلي كونتينيو؟ حنا ديجا خدمنا بينا ديريفابل كاع، عاد نحتاجو نبينو أنها كونتينيو، فهمت؟ إيفيدونت راه كونتينيو. أستاذ واش غادي يبقى مسجل؟ اللايف كيبقى مسجل ديما، تيبان ليا خصني ما نبقاش نخليه مسجل باش كلشي يحضر. اغلبيه تيتفرجوا في اللايف حتى كيسالوا، ولكن صراحه راه ملي كتحضر وكتشارك وكذا راه كيكون احسن، تيكون احسن صراحه. المهم نشوفوا سيدي نشوفوا ثاني اللي لونسي، ونرجع انا لبلاصتي في كنت هنا. خصنا نبينو لا مونوتوني ديال لا سويت ا ان. دابا تدير لا مونوتوني ديال سويت ا ان، هادي كتعتبر اون سويت امبليسيت ماشي اكسبليسيت. يعني امبليسيت يعني ما عندناش التعبير ديالها، غنعرفوا عليها فقط ان في دو ا ان هي 1 سور ان ياك. وفايت وريتكم في دي لايف السابقين انه دي سويت بحال هكا كنقدروا نقارنوا. حنا باش نحددوا المونوتوني خصنا نقارنوا ما بين ا ان بلس 1 و ا ان، واحسن يعني هاد القضيه ما نقدروش نديروها. دونك نقدروا نقارنوا ما بين في دو ا ان بلس 1 و في دو ا ان. علاش؟ حيت في تيم بيجيكسيون حنا عندنا استاذ 1 سور ان كبار صغار من كبار من 1 سور ان بلس 1، ومننا نوصلوا في دو يعني عاد تجي ما كروسون ديما دي كروسون داك، فهمتي؟ لي زوط لوغ بحال درت لوغ توصل في عندك فوالا. حيت في تيم بيجيكسيون كروسون دونك ادمي اون فونكسيون ريسيبروك كروسون غندخلوها على لقينا مثلا في دو ا ان بلس 1 صغر من في دو ا ان غندخلو في موانزه وتعطينا ا ان بلس 1 كيداير مع ا ان. ايوا خصكم تحضيو مع الاشاره ديال اولا الرتابه ديال في موانزه كتكون هي نفس الرتابه ديال في. لا مزيان. دونك ما نسيت على رقم السؤال، دونك غنجي نجاوب مباشره. نحيد لي لونسي في ديال ا ان بلس 1
موان في دو ا ان. لاحظوا نقارنوا الصور ديال ا ان بلس 1 و ا ان باش كنستنتجوا لا في دو ا ان بلس 1 هي 1 سور 1 بلس 1 على حساب الكيسيون السابقه بينا انه في دو اكس ايكال 1 سور ان ادمي اون يونيك سوليسيون ا ان. دونك ا ان بلس 1 غتكون 1 سور 1 بلس 1 زائد 1 سور ان. في دو ا ان هي 1 سور ان. اذا حسبتوا هذه غتعطيكم موان 1 سور ان فاكتور 1 بلس 1 انفيريور ا 0. دونك هادشي كيعطينا بلي في دو ا ان بلس 1 est inférieur à phi de an. صافي phi est une bijection كي دايره croissante ولا strictement croissante. زيد انا strictement croissante. دونك حتى لا ريسيبروك ديالها تكون croissante. دونك هاد ايطوال هادي غتعطينا بلي a n plus 1 inférieur à ان. ما نشونجيش هاد لو سين هذا حيت كرواسونت دخلت فيه موازن اللي هي كرواسونت ما يتشونجاش. وهادشي غيعطينا بلي ا ان لا سويت ا ان اي ديكرواسونت. وهاد ليكزارسيس راه خطير عرفتي علاش؟ لانه ما عاطينكش دي سين باش تعرف واش عندك صحيح ولا لا. بس بلايص اخرى تيقولك مونطخي كو لا سويت اي ديكرواسونت فهمتي يقولك هي راه ديكرواسونت ا مونطخيها اكون راجل زعما ا مونطخيها. مزيان. دابا الكيستيون وقالوا لنا مازال ما كملنا. قالوا لنا اي ديتيرميني سا ليميت. ديتيرميني سا ليميت. قبل ما نقول ديتيرميني سا ليميت نزيد لكم واحد الكيستيون اخرى وهي دير كو ا ان اي كونفيرجونت. شنو خصنا نقول؟ parce que monotone donc convergente. كاينش هاد القضيه هادي كاينش. Il est décroissante minorée par 0 donc il est convergente. Voilà, décroissante et minorée. Décroissante ou minorée par 0 donc elle est convergente. نشوفوا دابا الليميت ديالها. دونك هي كونفيرجونت عندها اي ليميت فيني صافي. دابا باش نحددوا الليميت خصنا نجمعوا كاع لي زانفورماسيون اللي كنعرفوا على ا ان كلهم. يعني نجيو هادشي اللي ندير غير وسخ ماشي لا ريبونس. كنعرفوا بلي في دو ا ان ايكال 1 سور ان ا وحده. كنعرفوا بانها ديكرواسونت مزيان. دونك هادي اش غتمكننا اننا نديرو؟ اننا نكالكيلو لا ليميت. نقدروا نقولوا بلي الفا ان ايكال جي ديال 1 سور ان. ممكن نخدموا به ا ان ايكال جي ديال 1 سور ان. فوالا حيت جي ريسيبروك مزيان. ا ان ونقدر نديرو واحد اللعيبه ليميت كون انترفال بلس انفيني ديال في دو ا ان نقدروا نحسبوها. سندخلو لا فونكسيون على دوك جوج باش تمشي هذيك في دو ا ان تبقى لنا ا ان تيكال ديك لا فونكسيون في موان 1 دو 1 سور ان. راه نسيت ما درتش طابلو فارياسيون ديال الجي ولا طلبوها لنا ولا ما طلبوهاش ما عرفتش. المهم ها انتم نقدر ندير هاد اللعيبه. ليميت كون انترفال بلس انفيني ديال في دو ا ان هي الليميت ديال 1 سور ان. كون انترفال بلس انفيني هي زيرو. طلبوا لنا الطابلو ديال الجي طلبوه لنا غيعاوننا الصراحه. هو يعاوننا باش نعرفوا الليميت. كيجي كروسونس من 0 ل 1 دومي. دونك لقينا الليميت ديال كون انترفال بلس انفيني جي ديال 1 سور ان تكون خرجت حيت نقولوا بلي الليميت ديال ا ان كيساوي الليميت ديال جي ديال 1 سور ان والليميت ديال جي ديال 1 سور ان هو جي ديال 0 وجي ديال 0 يساوي 0 دونك الليميت ديال ا ان يساوي 0. فوالا وكاين هذيك القضيه وكاين حتى هكا تقدر تقول ان ليميت كون انترفال بلس انفيني ديال هذه هي 0. دونك ليميت ديال بما ان في اي كونتينيو في الانترفال اللي فيه ا ان اللي هو 0 1 دومي تقدر تقول ليميت كون انترفال بلس انفيني ديال ا ان هي جي دو 0 اللي هي 0. وكذلك هاد الريبونس الاولى تقدر دير هاد اللعيبه اللي قال لنا اللي قلتي لينا فهمتي نكتبها هنا وهي اننا نقولوا هاد ايطوال هادي
كتعطينا بلي ان هي جي دو ان سور ان. دونك ليميت شوف واش كتبان. دونك ليميت كون ان تنفر بلس لانفيني ديال ان هي ليميت كون ان تنفر بلس لانفيني ديال جي دو ان سور ان. هادي صراحه اكثر واضحه اكثر. جي كونتينيو دونك هي بحال جي ديال ليميت ديال ان سور ان. دونك هي جي دو زيرو اللي هي زيرو. دونك مزيان حنا حددنا لا ليميت. مزيان اكزارسيس سامبل ولكن زوين. داكشي لي ميثود اللي فيه خص يعني خص الواحد يكون عارف. داك ليزارسيس ويت اللي قلت هذاك كان معلق. ليزارسيس ويت اللي قلت لك ويت الاول اللي صار تسولف الاول قلتي لي طويل. اللي في المفيد هذيك عرفتي هذيك اللعيبه اللي جاوبتك عليها ولا لا؟ لا ماشي في المفيد، لا داك في لا سيري اللي صارت لك. ايضا ماشي انت. واحد صيفط لي واحد ليكزيرسيس طويل في المفيد، في شاد نص صفحه. هذيك الصفحه ديال المفيد مقسومه على جوج، شاد هو داك النص كامل والنص ديال الاخرى. اساسا انا هو اللي صارت لك هذا التمرين هذا كنت صارت لك معها في الاول واحد ليكزيرسيس ويت فيها 4 بارتي. بلاتي انا نشوف نقلب هنا اقلش. بلاتي فيه كلشي. صيفط لي ميساج دابا باش نعرف. بلاتي جبرتيه صيفط لي ميساج في واتساب. داكور. Exercice in 8. Première partie. شنو نخدمو حتى هو؟ انا عييت صراحه. مرة أخرى إن شاء الله. سندوزو دابا لي كومبلكس. بلاتي أنا غنحطو نافيشيه للناس هنا. بلاتي نافيشيه ونعطي دي زانديكاسيون. نعطي دي زانديكاسيون صافي. بلاتي كاين سد واحد في البارامتر عاود. بلاتي شاد غير نخدمو شاد بالزربة شاد داير 5 ثواني في كل سؤال. لا طويل مكاينش يتخدمو في 5 ثواني. كاين واحد ليكزيرسيس زوين اللي وراه ليا داك الدري في المفيد زوين ناضي. واحد ليكزيرسيس ناضي ولكن خصو الوقت. لازم بغيت دابا غنافيشي هذا. سي روز الصراحة باش نبينو هنا. صبروا save image as شارجمون. غنبينها هنايا باش هكا يعرفوا علاش نهضروا. دابا المشكلة ملي كنبغيو نبينو هنا صافي باش نتأكد. نستقم افيشي شي صورة اللي ماشي هي هادي، ماشي هي شتي.
صافي. الساد واخا نسولك الساد الا مثلا قالوا لنا نبينوا بان ليميت سون ادجاستونت دو ليميت سون ادجاستونت خصنا غنبينوا بان اللي عندهم لي دو ليميت سون ايغو ياك بعدا ادجاستونت باش نبينوا. لا ماشي ما كافياش هذيك. وحده كرواسونت وحده ديكرواسونت دار واحده. خص وحده صغر من الاخرى. هذه وحده ياك، وحده صغر من الاخرى. بلاتي ما بغاش تبان لي هادي والله ما عرفت علاش. هادشي باش نقول لكم صيفطوا لي داكشي قبل. نديرها في كام سكانر. énoncé طق الفاس. شوف دابا صافي هو باين. صيفطو في الجروب باش يبان لكم نتوما، يبان غير الناس اللي حاضرين معايا. المهم هذا هو ليكزيرسيس اللي دار ليه الدري، اكزيرسيس 8. اكزيرسيس 8 شنو ما كيبان لنا والو في الجم. يبان لكم دخلوا لللايف لا بغيتو يبان لكم، دخلوا لللايف في فيسبوك. المهم عطاونا سيدي بروميير بارتي اون بوز اي دو اكس هي 1 بلس اكس او كاري سور 2 موان اكسبونسي اكس. في دو اكس هي هذيك تاع لابيل. دونك انا نكملو حيت تسالي لابيل لانه 40 دقيقه هو الليميت. انا نكملو من بعد تشوفوا الناس اللي كانوا معايا يعاودوا يشوفوا. هنايا قالوا لنا دغيسي لي طابلو دو فارياسيون ديال يو اف في سامبلومون ديريفي. عطينا الديريفي ديال مثلا هاد اي دو اكس، الديريفي ديالها غتكون هي 1 زائد اكس ناقص اكسبونونسيال اكس. هاد الديريفي اذا ما بغاتش تقدر اللعيبه اللي توقع هنا تقدر هادي ما تبغيش انها يعني تخرج لنا زعما الاشاره ديالها. ما نقدروش نقارنوا اكسبونسيال اكس مع غنعاودو نديريفيوها المره الثانيه. دونك هانت شوف باش نعرفوا الفارياسيون ديال اي دو اكس خصنا يكون عندنا الاشاره ديال اي بريم دو اكس ياك، والاشاره ديال اي بريم دو اكس حتى هي صعيبه باش نحدوها. دونك هي غناخذوا على حسابها واحد الفونكسيون اوكسيليير باش نحدوا الاشاره ديالها. ندرسوا يعني نحسبوا ديريفي سكوند ونشدوا ديك الفونكسيون ديريفي سكوند وندرسوا الاشاره ديالها. غتكون ساهل الاشاره ديالها، سهل من في بريم باش نستنتجوا الاشاره ديال في بريم، باش نستنتجوا لي فارياسيون ديال يو عفوا، باش نستنتجوا لي فارياسيون ديال يعني نحسبوا يو سكوند باش نلقاو لو سين ديال يو بريم باش نلقاو لي فارياسيون ديال يو. هادي هي ليدي. بور في 1 بلس اكس موان بور في تكون نفس القضيه تقريبا، يعني تكون نفس القضيه. والسؤال الثاني اون ديدوير هادوك لي زينيغاليتي غنستنتجهم من الفوقانيين. تكون عندك في شي بلاصه صغر من الزيرو فهمتي، تستخدموا لي فالور مينيمال لي ماكسيمال، فوالا تخدموا غير بداك الشيء اللي الفوق. اون ديدوير راه ديريكتومون ديتيرميني هذيك لا ليميت اكسبونسيال اكس موان 1 موان اكس، راه صافي غديروا غير لونكادرومون ديال ديك الليميت وغديروا اكس طونفير طان وغتخرج لكم اكزرسيس ساهل. دوزيام بارتي تيرمين فيها الهضره بزاف هذيك صراحه. تيرمين دومين ديفينيسيون هذيك جي دو اكس فيها غاسين، خصو يكون داكشي اللي وصل غاسين سوبيريور و ايكال ا زيرو. غتشوف الفوق، فوالا الفوق تقدر تعاونكم داكشي الفوق ماشي سوبيريور و ايكال ا زيرو. فوقاش تكون هذيك سوبيريور و ايكال ا زيرو اكسبونسيال اكس موان 1 راه سوبيريور ا اكس sur 2
دونك خصكم تشوفوا فوقاش تكون سوبيريور زيرو بوغ كيل فالور ولا بوغ كيل انترفال خصو يكون فيه اكس. دابا تما عندكم ديجا ان بينتو قبل ان اكسبونسيال اكس موان زان موان اكس راه كبر من اكس او كاري سيغ دو. وفوقاش تكون اكس او كاري سيغ دو بوزيتيف الا كان اكس بوزيتيف، يعني راه 0 بلس لانفيني غتكون هادي بوزيتيف. دونك مزيان اوكي هي هاديك 0 بلس لانفيني تكون بوزيتيف. بالنسبه للاخرى الدومين ديفينيسيون ديالها غتكون هي خصو يكون 1 بلس اكس ستريكتومون بوزيتيف، وهذا الشيء راه كاين لان اكس بوزيتيف، وخصو يكون اكس ديفيرون زيرو، هذا الشيء كاين. دونك هذيك راه الدومين ديفينيسيون ديالها هو 0 بلس لانفيني مغلق من جهه الزيرو. وبالنسبه لي كيسيون اخرى ما باين لياش هنايا، كنتمنى نكون عطيتكم هاد لي زانديكاسيون، وكنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد اللايف. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. حتى تسوليني يا سليمه في بريفي ونجاوب، ما قلتش دابا خصني نقلب ونشوف. نحبس اللايف هنا. السلام عليكم ورحمه الله.